من تشوف الفيديو استاهل تخلي لي لايك وتتابع لي الحساب. لا تظل صافن. بعدك لحد الان شعرك خفيف، شعرك جاي يتساقط، بيه تكسر، ما بيه كل حيويه، وما مستخدمين D3 اللي بالقرقار المنتج الاسباني. طبعا هذا كورس عناية بالشعر، مالكم شغله بقرعتي، انا ما عندي مجال وما استخدم شيء، انا جاي اغسل بتايت. اللي حاب يعتني بشعره ياخذ هذا الكورس من اي مكان، بس قل له اريد شامبو D3 بالقرقار الاسباني الاصلي. يجي شامبو ويجي treatment، هذا treatment معالج مو بلسم، treatment معالج. وش يجي وياه؟ تجي وياه الأنبولة زيت القرقار الخالص. السعر السابق خاف تاخذونه من صيدلية أو cosmetic غيري، السعر السابق كان سعرهم 30,000، السعر الحالي صار بيهن عرض، صار له تقريبا أسبوعين ثلاثة العرض. السعر الحالي ب20,000 القطعتين. ثقوا إذا استخدمتوه راح يعيد لكم انبات الشعر، راح يغلف الشعراية ما يخليها لا تتكسر ولا تتساقط. اخذوا له screen وخذوه من اي مكان، وزباني بعد انا اعرف يجون يحزونه من يمي. كان وياكم سمير ابو فاطمه، cosmetic عيون الصبا، بغداد الشعله، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا الازياء العراس، داخل فرع امير الخياط. اذكركم برقم التليفون اللي حاب يتواصل عليه 077 25613 888، موجود بي واتساب. وارجع واقول لكم استاهل اللايك والمشاركة وتعليق حلو مثلكم.